عليا الليل زمان جارحني، ما تقولش اسف سامحني، بعدك عني ده هيريحني. البت دي عايزه ابوسه هتشوفها هتقول عروسه، سنوره بالعلم محروسه، طب ليه عامله لي مقموصه؟ وركبت الاكسسنس وركبت الاكسسنس. قوم قاعد يمين. ايه قوم بسوي شغله بس قوم اقعد قوم. لا حبيبي شو نسوي ذا؟ تقوم تبعني. يلا قوم. قوم. رب الكعبة قلت وجهي طاح. رايك باللعبه؟ بلعب وياهم لعبه هذول اثنين، اللي يضبط لي صوتين اللي انا ابيهم لا مني كم نعطيه؟ 100 واذا ضبطها نعطيه 200 مو مشكله. 200 على الصوت اللي تضبطه لك 100. اوكي اضبط لي صوت الاستكانه اذا صبينا فيها شاي. انا؟ اي بصوتك. لا هذا هليكوبتر. صح هليكوبتر. صوت الياهل اذا بكى. شيء انت كم من 10؟ ولا شيء. لا زيرو. ولا شيء. 8 من 10. مو كيف. اي بس ماكو تفعل كم صفر هني واحد ماكو فايده، 3 ضدك. انزين عطنا صوت البطريق. اصلا ما ضيع الصوت لان انت شبيه. فعادي والله ما ضيع هذا. اذا تدخلت مره ثانيه تسحب منك نقطه. لا ما هي. يلا صوت البطريق. هذا مو بطريق. مو لقلق بطريق لقلق. صوت سياره مسويه حادث. هذه سياره ماك لفول. لا ما عاد قادر يضبطها. اخر محاوله عطني صوت الشراقي. هاي محاولة الثانية. كح حط ايدك من ورا امسك بطلال بس اكح. روح بسرعه. هلا بيعضك. اقول لك خالي شنو صاير هالايام؟ شو صاير؟ صايره شغله شنو؟ اللي هي انه يقول لك هالايام الناس شنو تسوي؟ هالايام الناس وقفكم تيون تسكتون تلعبون كذا ساكتين. بطلال بدون جدار 1050. الخال ما تتكلم. كل واحد يكتب. كل واحد